شكون اللي معذب البشرية في العالم الا الرزق؟ دابا الان رضات يقول له ها هي دير المستقبل ولادك، خدم la retraite، عندك ها هي. ماشي تنقول لك ما تخدمش، لا ما تخدمش، ولكن ماشي هو الغاية ديال تجمع الايمان. الرزق مضمون واخا تكون كافر، اليس كذلك؟ السبع تيضرب قنطار اللحم في النهار، فين تيخدم؟ في الفوسفات. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعاف خافوا عليهم، اش يديروا؟ يتقوا الله. قال له رزقي مضمون، ما ياكلوش. جي واحد اخر، شي صالح من الصالحين، مشى لدمشق وصلى من مور واحد الامام. ذاك الامام ملي ختم على اليمين على الشمال قال له يا فلان، ملي كتاكل انت؟ سول ذاك اللي كان ولي من اولياء الله، قال له ابا يزيد البسطامي، قال له فين كتاكل؟ مين جاك الرزق انت؟ قال له عاد نعاود الصلاة اللي صليت من وراك راه باطله، عاد نقول لك شكون اللي كيرزقني. قال له علاش؟ قال لي وانا صليت من مور امام، مثلا ما كيعرفش حتى شكون اللي كيرزق، اذا كنت كتركع ماشي كتركع. ها وفي السماء رزقكم، كتصلي بها الناس ما عرفتيش. يا سبحان الله. نعم، علمت ان رزقي مضمون لا ياخذه سواي فاطمأن قلبي، وعلمت ان الله مطلع علي فاستحييت ان يراني على معصيه. واش الله تيشوف فيا في الارض وانا نكذب وانا نتكبر وانا نهضر في الناس وانا كذا وانا نفضل نفسي على الناس؟ هذاك ما كيعرف شيء، هذاك كذا، هذاك ما عندوش العلم، هذاك كان صحاب الدين، هذاك ما كيعرف شيء، اش عنده هذاك؟ هذاك مبتال، هذاك هذاك هذاك. فلا تزكوا انفسكم هو اعلم بمن. هذاك فقير، هذاك عاد خطر به السقف، اش كيعرف هذاك؟ انا احسن منه، هذاك عاد كذا، انا عندي دار احسن منه، هذاك فقير، انا إيه، انا انا انا. شكون انت؟ شكون انت؟ كلكم من ادم وادم من تراب. يا سلام، كذلك ما كيزكيش نفسه، ان اكرمكم عند الله. يا سلام، الله اكبر. علمت ان الله مطلع علي فاستحييت ان يراني على معصيه، وعلمت ان عملي لا يقوم به سواي فاشتغلت به. الوظيفة الاساسية علاش خلقني الله قمت بها: الصلاه، العقيده، التوحيد، التبليغ، النصيحه، الوالدين، كذا. هذه الرسالة علاش خلق الله تعالى. قل ما يعبأ بكم ربي لولا، لو كان ما كانش هذه الرساله. ايوا راك سمعتوها في الاخر. اش يدير بينا رب العالمين؟ 7 المليار، فينا المليونير، فينا القارونير، فينا كذا، فينا كذا، فينا الاستاذ، فينا الدكتور، شو كيتعلى على شي كي اوه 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 جلاس الارض. وكلكم تراب، كلكم معادن الخنز، كلنا بطايل الخنز، كلنا كوابن. انسان عبارة على مرحاض mobile غادي جاي ورحيل، كذلك وكذلك. شوف غير الحيوانات كياكل، ها غير البقرة كتاكل الربيع، الزبل، عطيها طحن القشور الدلاح، بنان، تفاح، قشور بطاطا، طحنه لك معمل كيماوي، 5 دقائق تعطيه لك حليب، حليب من الزبل. وتعطيك par derrière شنو؟ الفوسفات، الفوسفور، l'engrais معطر وقوي كيدير به الشمس الطاقه. ايوا انت كل اللب والبنان، عطية لنا فوسفور، ما احتاجش نقول لك لا تعرف، عطية لنا سيريلاك نيدو كيتنفخ ويتكبر، تيقولوا شكون انا؟ خالتي شكون انا؟ شكون انت؟ مرحاض، WC، water. فين غادي؟ شوف غير وان لكم في الانعام لا عبره. الحمد الله اللي ما دارك شي كنشكر ربي ديال الدجاج غادي مفضوح يا فيك. الله يرحم العربي اللي قالت يا مدعي الكبر اعجابا بصورته انظر خالك النتن تتريب، لو فكر الناس فيما بطونهم ما شعر الكبر شبان ولا شيب. انسان شحال ثمنه كاع؟ علماء الكيمياء اخذوا انسان حلو تحليل كيماوي، لقاو كيتكون من المعادن الاتيه: متكونات الانسان سته: الحديد، الجير، الكبريت، الماء، الفوسفور، المغنيسيوم. سته العناصر. لما سعروها شحال كتلقاو هنا؟ 40 ريال هنا و60 ريال هنا و30 ريال هنا، 40 ريال الماء، 30 ريال الحديد، 60 ريال الفوسفور، totalement 1000 فرانك. وكيتنفخ خصك تعرفني شكون انا. كنقول له شكون انت؟ 1000 فرانك. داك النيف كاع اللي كتنفخ به انت، الا بغى يسوسو كيسوسو قدام الناس. اما كشي شي واحد بغى يسوسو شنو يدير؟ ما فيه ما يشوف، كيدير له ال mouchoir ودايرني في السلا. شنو فيه؟ سيريلاك نيدو. ها كتنفخ. اوه اوه الغلط هذا، الغرور اللي مسرب للناس. يا سلام، ستة العناصر كلها كاع الفرانك. شكون انا؟ تنقول له الفرانك ومسرقه ومسخاب شكوش. دابا ولات الشقفه كاع. هاد الايام في السلام مشيت نشوف صاحبي شرا كلب، تيدخل على الفيرما في الليل، قال فيه 10 الناس. قلت له شحال شريتيه؟ قال لي مليون الفرنك. قلت له سبحان الله، الكلب تيسوى مليون ولا 1000 فرنك، اصلا ثمن كلب. والدكتور وقعت 1000 فرنك، والقارونير والمليونير واللورد ما كتسوى 1000 فرنك. راه ما كتغليك شنو كتغلي بنادم؟ التقوى. كتغلي المرض التقوى. الدكتور اذا مات ابن ادم قطع عمله الا من ثلاث: ولد صالح يدعو له، دكتور صالح، دكتور. ماذا بينا ماشي عندك تسمع صالح قال لي غير الصلاه، الصلاة ماشي هي الدين. خرج تخدم، خرج تصنع. ماذا بك ولدي، تنقول لهم السابق كان ولدي هو اللي يصنع هذا ال portable، اللي يصنع Graham Bell. اسعداتي لو كان ياك سبعة ديال هذه الادمغه المئويه اللي بها تبنات الحضارات العالم، 100 مخ منهم العلماء. Graham Bell من السابق كان غير يضرب التليفون يكون في ديوان حسناتي، اليس كذلك؟ ها وكذا خصني تخلي ولد صالح اللي يصنع ليا portable، ماشي اللي يسرق ليا portable او اللي يصنع ليا بولا. توماس اديسون صنع بولا، ولد كاشا كيدير لها كيهرسها بواق، كاين عليها بالجباد ولا كيسرقها يديها يبيعها يشمكر بها. خلي ولد صالح اللي يصنع بولا. ايوا توماس اديسون قاوري، يلا نجينا بالاختراع ديالو بالعالم كله شعلو، اللي كان كيشعل الشميعه، غير الشميعه والفسيله، صافي بولا اسمع عليك العالم ضوي. ولكن مع الاسف شعل العالم وهو القبر ديالو ما لقى حتى بولا شعلت 25، كل سيم صوتي تقول بو ابليس. يلا يا اش كذلك بلا هو كذلك. وكذا ولد خصني ولد صالح يصنع portable. انا كنقول للدعاة يسمعوا الدعاة في العالم بانهم خصهم يربطوا العلم ديالهم الدنيوي مع الاخروي، دين ودنيا، يمسك بالاصاله ويسمع المعاصره، ما يبقاش يهدر ليا غير على جبريل من الفوق ونكير ومنكر. يا الدنيا، قال لك الدنيا الحمد لله عندنا الكفار كيجي يصنع لنا الطيار، يصنع الطوموبيل. اش كتصنع انت؟ البلبوله بلا قاع تكع مع الحيط. الحمد لله عندنا قال لك الطيار كيصنعوا لنا الكفار، وحنا كنصنعوا الكذوب والسفرتح. الله يهدينا، الله يهدي الامه. تعرف شنو هو الاسلام، شنو هو الدين، شنو هو القران. القران ماشي خاص غير بالصلاه، ماشي غير بالدعوه، ماشي غير بالحديث، ماشي غير بالعلم. العلم شجرة والعمل ثمره. العلم شجره، نعم العلم ماشي كنعطل العلم، ولكن خصنا نبات الثمار ديالو فاش؟ في العمل. رسول الله كيعلم الصحابة وكيعلمهم كيف يخدموا بالعلم، حتى كيطلق الصحابي روحانيا بالعباده، خلقيا بالفضيله، عقليا بالثقافه، سياسيا بالتوعيه، بدنيا بالرياضه. هكذا كيربي رسول الله الصحابه.